سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه بنينه للبوراك، ان شاء الله نتمنى كاع تجربوها وتدعوا لي بالخير. عندنا هنايا اطرف كبد الدجاج كنت غسلتها وقطعتها هكذا رقيق. عندنا بصل مقطع رقيق وجوج سنين ثوم مرابيين. عندنا بيض، زوج حبات بيض مغليين قطعتهم هكذا. عندنا كمية من الزيتون الاخضر غسلتهم وقطعتهم هكذا. عندنا هنايا راس الحانوت، فلفل اسود، عندنا كمون، فلفل عكري، وعندنا الملح اكيد. بعد ما ذبلنا ذاك البصل مليح نرميو عليه كبد الدجاج اللي عندنا، خليوه حتى يطيب مليح. نضيف فلفل اسود، كمون، شوية راس الحانوت، شوية فلفل عكري اكيد. هنا بعد ما طاب زيدوا لها البيض والزيتون مقطع هكذا رقيق. ورشه معدنوس، وخليوه حتى يبرد. نكملوا الوصفة تاعنا ان شاء الله.